السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنوريكم كيفاش تكتبوا داكشي اللي كتقولوا بلا هذيك التماره ديال ال Word، واللي ما عندوش مع ال keyboard راه كاين الحل. ندخلوا لهذا الموقع او غادي نحط لكم الرابط ديالو في الوصف. ندخلوا ليه direct، ما كيطلب لك لا تسجيل لا والو. كتضغط على start. الاول كيقول لك الميكروفون، كيطلع لك هنا، كدير ليه كتقبلو، فهمتي؟ ها هو بدا كيكتب لينا كاع دابا، فهمتي؟ دابا نديرو تجربه. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له فلا هادي له. كيوقعوا بعض المرات بحال هاد الأغلاط كتمسحهم. وأشهد أن لا إله إلا الله. إلا وقع فيهم هذا المشكل غادي ديروا stop وغادي ديروا start عاوتاني. وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. كما كتشوفوا معايا الإخوان، النص ديالنا راه كتبناه. المهم كما كتشوفوا معنا الإخوان، النص ديالنا راه كتبناه. فاش كنسالو كنحفظوه، كنمشيو لهنا، اما كنحفظوه بامتداد ديال texte ولا doc اللي عندهم ال Word يديروا هاد الصيغة، اللي ما عندهمش ال Word يديروا ال texte. غنجربوا دابا نحفظوه. انا ما عنديش ال Word، غادي نحفظوه في ال texte. غنديروا نضغطوا عليها وهو تحمل معنا، غندخلوا ليه وغادي نلقاو داكشي. كما كتشوفوا مع هادشي اللي كتبنا، فهمتي؟ انت راه كتحكم في هذيك الساعة. اما مثلا غادي نديروا عنوان في الوسط، غنضغطوا على هنا، هذا هو العنوان. حنا نمسحوا كاع هادشي ونديروا عنوان عندنا. طريقة عجيبة تغنيك عن استعمال ال Word، هذا هو العنوان. المهم هذا هو العنوان. احنا بدلنا ليه اللون. هنا كنكبروا العنوان، العنوان اللي جاك على راسك انت، على كانتك. اوكا كنكون سالينا الدرس ديالنا. ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.